نبداو دابا هنايا اولا كبيره un circuit RC en charge. Donc là بغينا نشوفوا circuit RC en charge. طرا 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 غنرسموا السيركوي. السيركوي شنو غيكون عندنا فيه؟ تبع معايا. غيكون عندنا ان جينيراتور غالبا غيكون عندنا اديال de tension avec sa force électromotrice. وغيكون عندنا هنايا ان كوندونساتور résistance circuit fermé. بطبيعة الحال غنخليو الانتريكتور اوفير واحد شويه على النهار. دونك عندنا الجينيراتور مع الكوندونساتور مع لا ريزيستونس. هنا عندنا الكوندونساتور سي وهنا عندنا لا ريزيستونس ار. في لي زيكزاريس غيبقى يقول لي الاستاذ اون فيرم لانتريكتور ك à l'instant T0 égale à 0. يعني l'instant فين غنسدو هاد الانتريكتور ك كتسمى اوريجين دي دات. غنوليو نحتاجو هذاك T égale à 0 فياش les conditions initiales. عقل كنجيبو un condensateur déchargé avec une résistance avec un générateur aidé de tension. تجمعو تيبدا السيركل مزيان. اول سؤال شي اللي غيبقى لنا في الصوره غنخدموه كيسيون ريبونس. ها لا كيسيون ها لا ريبونس باش نفهمو داكشي مزيان. دونك اول كيسيون كاين عندنا Q1. Q1 شكون هي؟ représenter شكون les tensions UC et UR. représenter les tensions UC et UR. انا كنبغي ندير ريبريزونطاسيون ديال UC و UR خصني حتى نشوف لو سونس ديال لانتونسيتي اي ما عنديش في السيركل. مي غنجيبها من الجهه ديال الجينيراتور حيت لا طونسيون ديال الجينيراتور ديجا ريبريزونتي. دونك غنمشيو هنايا اعتمادا على كونفونسيون ريسيت جينيراتور غيكون عندنا الاي والاو عندهم ميم سونس. غنتبع اي فوق منو الفيل اي غتكون عندنا هنايا فيغ لو با و اي غتكون عندنا هنايا فيغ لو با. يعني يو سي غيكون عندنا فيغ لو او و يو ار غيكون عندنا فيغ لو. مزيانين. représenter les tensions. أول حاجة نرسمو إي اعتمادا على الجينيراتور. من بعد نديرو يو سي معاكسة مع إي و يو آر معاكسة مع إي. فاهمين؟ كيسيون Q2. كيسيون Q2. طيب رسمناها دابا مزيان. Équation. On cherche une équation différentielle. ما يمكنش نحبس خاص الاستاذ يقول لي ديال اش من غروندور ديال اش من فاريابل. عندنا 4 فاريابل يو سي كيو يو ار اي. غناخذو في الاول هنايا فيريفيي بار يو سي. مزيان غناخذو اول غروندور هو يو سي. غتقول لي استاذ راه ما كنعرفوش لي ايكواسيون ديفيرونسيال ما عمرنا ما قريناها. كنعرفو غير ايكواسيون دو بروميي دوغري و ايكواسيون دو دوزيام دوغري كيخرجوا دلتا وكنمشيو بحال مزيان. دونك حنايا بما انه باقي ما قريتوش في المات غنعطيكم هنا لا فورم جينيرال ديال ايكواسيون ديفيرونسيال. ايكواسيون ديفيرونسيال في المات هي واحد ليكواسيون كتكتب على هذا الشكل فيها لا فونكسيون شي فونكسيون كوسينوس ولا سينوس ولا الين ولا لوغ ولا اي شي حاجه زائد بي في اف بريم ديالها زائد سي كتساوي 0. شي حاجه فيها الفونكسيون شي ايكواسيون فيها لا فونكسيون وفيها لا ديريفي ديالها. يعني حنا دابا خصنا نلقاو فيها شنو خصنا نلقاو فيها؟ نلقاو فيها يو سي ونلقاو فيها لا ديريفي ديال يو سي. الا بغينا ديال يو ار خصنا نلقاو فيها يو ار ولا ديريفي ديال يو ار اتسيتيرا. مزيانين. دونك هنا خصنا نوصلوا لهذا الشكل هذا. نبداو كاع لي زيكواسيون ديفيرونسيال اللي كاينين في الدنيا في لي كور كاملين ديال الالكتريسيتي كنبداوهم بلا لوا d'additivité des tensions. Loi d'additivité des tensions. Donc là, d'après la loi d'additivité des tensions. Deux points. شو كتقول لي هاد لا لوا؟ En simplicité كتقول لي la somme des tensions des récepteurs كتساوي la somme des tensions des générateurs. شحال من جينيراتور انت؟ واحد. شحال من ريسيبتور؟ جوج. يعني يو سي بلس يو ار كتساوي لنا شنو؟ كتساوي لنا او. بدينا ليكواسيون ديفيرونسيال بدات. يو سي فيها زوينه بالنسبه ليا. يو ار ما زويناش كتولي اون فونكسيون دو يو سي. كنمشيو دوك لي 5 كلي اللي درنا في الكور قبيله. يعني يو سي غتبقى لنا يو سي، يو ار اول مره غنبدلوها ب ار اي كتساوي لنا او.
مزيان. اي قلنا بان قبيله شنو كتساوي لنا؟ ها هي باقا هنا مكتوبه كتساوي لنا سي دي يو سي سور دي تي. غيبقى هنايا سي دي يو سي سور دي تي كتساوي لنا او. السلام عليكم سالينا. اذا ولات ليكواسيون ديفيرونسيال حيت فيها لا فونكسيون ها هي فيها الديريفي ديالها ها هي. الله يعاون. ولكن هذاك سي هو هذاك سي هو او. يقدر يكون كيساوي صفر ماشي ضروري يكون سي، يقدر يكون كيساوي صفر ما عندناش مشكل. مزيانين خويا. مزيان نعاود. عندك ايكواسيون ديفيرونسيال. غيجي الاستاذ غيقول لك écrire l'équation différentielle vérifiée par 4 يا اما يو سي يا اما كيو يا اما يو ار يا اما اي. حنا دابا غنخدموها بيو سي. كنبداو بلا لوا داديتيفيتي دي طونسيون. كتقول لينا شد لا سوم دي طونسيون ديال الريسبتور ديرهم كيساويو لا طونسيون ديال الجينيراتور. كتمشي تشوف السيركوي ديالك انت شحال عندك من ريسبتور؟ جوج، يعني يو سي بلس يو ار كتساوي او. هاي مزيان. عافاك خاص كلشي يولي اون فونكسيون دو يو سي. يعني الفاريابل يو ار خصنا نبدلو يولي يو سي. كنمشيو معاه يو ار دابخي لا لوا هي ار فوا اي هي سي دي يو سور دي تي. دونك ولا عندك لا يو سي ولا يو سي. غتقول لي ولا شي الاخر هاد غون ار غون سي غون او سو سون دي كونستون. شحال عندنا من غوندور فاريابل واحد اللي هو يو سي. مزيانه. تابع معايا دابا. Que 3. Tac, tac. 2 فيما غنوليو نكتبو ايكواسيون ديفيرونسيال غيبقى يقول لي الاستاذ تروفي سا سوليسيون. نلقاو لا سوليسيون ديالها. غتقول لي الاستاذ حنا عاوتاني ما عمرنا ما قرينا ايكواسيون ديفيرونسيال وسا سوليسيون. غيبقى يعطينا الاستاذ شاك اكزرسيس غيبقى هو يعطيني لا فورم كتكتب على هذا الشكل. غيقول لي الاستاذ la solution s'écrit sous la forme. شنو هي لا فورم ديال هاد لا سوليسيون؟ لاحظ معايا يو سي دو تي كتساوي لنا ا فوا اكس او موان الفا تي بلس بي. غيعطيك هاد لا فورم غيعطيها لك الاستاذ هو. وشنو غيقول لك؟ غيقول trouver grand A grand B alpha. تلقاهم اون فونكسيون ديال لي كاركتيرستيك ديال السيركل اللي هما تلقاهم اون فونكسيون دو ار و سي و او. مزيان. تخلع ما والو شويه. الا كانت عندنا هذه سوليسيون elle doit vérifier l'équation différentielle. خاصني نشدها هي نعوضها هنايا ونصايب الديريفي ديالها نعوضو هنايا وديك الساعه نهضرو. حيت فيما كتكون عندنا السوليسيون ديال شي ايكواسيون خاصها تفيريفي ليكواسيون. دونك اول حاجه غندير شناهي؟ غنمشي نكتب الديريفي ديال هادشي. غنحتاجو انا وياك غنحتاجو شنو غنحتاجو الديريفي ديال موان الفا اكس في الماضي. شنو كتساوي؟ ناقص الفا اكس بو موان الفا اكس في الماضي. اكس في الرياضيات هو تي في تي. شنو معنى لا ديريفي ديال الاكسبونسيال؟ داكشي اللي حدا تي غيبقى يهبط لتحت ويبقى هنا الفوق. نديرو الديريفي بسم الله. دونك عافاك حنا غنحتاجو دي يو سي سور دي تي اللي هي شكون؟ اللي هي دي سور دي تي نحلو قوس. شكون هو يو سي؟ هو ا اكس بو موان الفا تي بلس بي. سدو القوس ديالنا تساوي. نبداو ببي بعدا هي الاولى. شحال الديريفي ديالها؟ زيرو كار سي اون كونستونت. شحال هو الديريفي ديال ا؟ عندنا البرودوي خرج ها هو خرج. شحال هو الديريفي ديال اكس بو موان الفا تي؟ دابخي هادشي هو موان الفا اكس بو موان الفا تي. مزيان. غنعاود نكتب هادشي هي ناقص الفا ا اكس بو موان الفا تي. شكون هي هادي؟ دي يو سي سور دي تي. السلام عليكم. غنهزو هاد دي يو سي سور دي تي وغنهزو هاد يو سي وغنرومبلاسيهم في ليكواسيون ديفيرونسيال. غنقول الاستاذ on remplace fil dans l'équation différentielle. شنو كان عندنا هنا؟ يو سي on remplace par قول a expo moins alpha t plus b. مزيان. شنو كان عندنا هنايا؟ زائد ار سي. غنضربوها في هادشي فيه موان يستحسن تخرجوا موان برا
اش غيبقى لي هنا؟ الفا ا اكسبو موان الفا تي تيساوي لينا او. تيبان ليا كاين عندنا واحد فاكتور اون كومان. شكون هو؟ ا اكسبو موان الفا تي ا اكسبو موان الفا تي. جو فاكتوريز باغ هاد فاكتورال. شنو غيولي عندي هنايا؟ ا اكسبو موان الفا تي فاكتور. بير ما دخلش معاهم، ما سوقناش. شحال غيشيط هنايا؟ واحد. ها هو خويا واحد. شحال غيشيط هنايا؟ ناقص ار سي الفا سد القوس. باقا بي في بلاصتها هي غنجيب حداها او كتساوي صفر. مزيان. شنو درت دابا؟ جو رومبلاس شاك فاريابل بليكسبريسيون ديالها. يو سي رومبلاسي السبب ديالها والديريفي رومبلاسي السبب ديالها. مزيان. غنمشيو شباب نستغلو هاد السطر هذا باش نلقاو بي وباش نلقاو الفا. غنلقاو دو فاريابل من هاد السطر هذا. علاش؟ حيت في الماض الا كانت عندنا بولينوم ايكال زيرو في انترفال بوزيتيف خاص شاك تيرم يكون كيساوي صفر. من بين الحلول ان شاك تيرم يكون كيساوي صفر. يعني هاد الشيء هذا خاصو يكون كيساوي صفر وهاد الشيء هذا خاصو يكون كيساوي صفر حيت هاد الناس هادو ديفيرون دو زيرو. علاش ديفيرون دو زيرو؟ إلا كان عندنا ا اكس موان الفا تي كيساوي صفر يعني صافي السوليسيون مشات يعني صافي سليمه. خاص الشرط يكون ديفيرون دو زيرو. مزيان. دونك شنو غنقول أستاذ؟ pour que cette équation soit vérifiée ومن الأحسن نقول أستاذ الجملة هذه باش ما يعاقبنيش دو بوان تنديرو هنايا السيستيم. خاص بي ناقص او يكون كيساوي صفر وخاص واحد ناقص ار سي الفا يكون كيساوي صفر. شنو غنلقاو؟ غنلقاو بأن بي كتساوي او وغنلقاو بأن الفا كتساوي واحد على ار سي. مزيانين. هاد الفا هذا توجور هاد الفا هذا ديما كيساوي لنا واحد على طو. حتى نشوفو غنقول شكون هذيك طو. طو كتسمى كونستون دو طون كاركتيريز لو سيركل. حنا غنشوفو ديما الفا ولا ام حيت هذا يقدر يتبدل الفا ولا ام ولا لوندا ولا كيما بغا يكون كيساوي ان سورتو. بحال مثلا في النيوكليير. في النيوكليير كانت عندنا شنو؟ موان لوندا. شحال كاين لوندا في لاكو؟ ان سورتو. دونك توجور داك اللي تيكون حدا تي كيكون كيساوي لنا ان سورتو. مزيان. شحال لقيتينا من الفاريابل؟ جوج. غتهزهم غتعوضهم في ليكسبريسيون. من الاول داكشي اللي لقيتي سير عوضو. شنو غتلقى عافاك في الاخر هنايا؟ غتلقى بان يو سي دو تي كيساوي باقي ما بقيناش اكسبو موان تي تي الفا هي ان سور طو بلس شحال بلس او. ها يا خويا افيك طو كتساوي ار فوا سي حيت من هنايا عندنا طو هي ار سي. شنو باقي لنا ما عرفناش؟ باقي لنا ما عرفناش ا. درنا داكشي اللي كيدار اللي كيديروا كاع الناس. الا كانت عندنا سوليسيون ديال ايكواسيون ديفيرونسيال جو رومبلاس ولقينا واحد البارامتر باقي ما موجودش. ديك الساعه كنمشيو لي كونديسيون انيسيال اللي هضرنا عليهم قبيله. مزيان. غنمشيو دابا لي كونديسيون انيسيال شويه كانت دابخي يلاه كنوجدو السبورات دابخي لي كونديسيون انيسيال كنسميهم سي باختصار. يعني فين كنمشيو ا لانستون تي كتساوي زيرو دو بوان. مزيان. اش غندير ديك الساعه؟ غادي ناخذ دو زيدي غناخذ جوج افكار. وحده غنجيبها من سيركوي ماشي غنمشيوش استاذ غا بيني وبينك. وحده غنجيبها من سيركوي. غنمشيو في السيركوي النهار الاول اللي يلاه سدينا هاد الانتيغوتور جي هاد الكوندونساتور كان كي كان ديشارجي. شحال غتكون كتساوي يو سي؟ زيرو. مزيان. يعني هنايا يو سي ا لانستون تي كتساوي صفر غتكون كتساوي صفر. وغنشدو هاد لا فورمول اللي عندنا هنا وجو رومبلاس تي بار زيرو. إلا بغيت يو سي ا لانستون تي زيرو نغومبلاسيو تي بزيرو بحال النيوكليير. يعني غنلقاو هنا ان يو سي لوغسكو تي ايكال زيرو كتساوي اش غتلقى هنايا؟ ا اكسبو زيرو زائد او اللي هي شحال؟ اللي هي ا زائد او حيت اكسبو زيرو هو واحد. بما ان هاد يو سي ا لانستون تي وهاد يو سي ا لانستون زيرو زيرو يعني هاد ا شنو غتستنتج من هنايا؟ يعني ان ا زائد او كتساوي صفر. يعني ان ا كتساوي موان او. مزيان. صافي رجع دابا نغوبلاسي انا. شنو غنلقاو عافاك؟ غنلقاو بان يو سي ا لانستون تي كتساوي ناقص او اكسبو موان تي سور طو بلس او. بمعنى ان يو سي دو تي كتساوي او فاكتور واحد ناقص اكسبو موان تي سور طو.
طرق افيك طو تساوي لشكون ار فوس. دونك فهاد الصورة شفنا ان ديبول ار سي اون شارج، عرفنا نرسمو لي طونسيون يو سي اي يو ار كونفونسيون ريسبتور، عرفنا نصايبو ليكواسيون ديفيرونسيال في الاسطوره، وتعذبنا واحد شويه في لا سوليسيون. نعاودها كنكتبو ولا ماشي كنكتبوش، يعطيك الاستاذ لا فورم ديال لا سوليسيون، يعطيك الاستاذ غيقولك انت قلب غير هنا ا و بي و ا. كنمشيو ماتيماتيكمون الا كانت عندنا دي سوليسيون خاصنا نعوضوها هنايا. ملي غنبغي نعوض انا غنحتاج ديريفي. دونك اول حاجه نحسب ديريفي. ديريفي ديال هادشي ديريفي ديال بي زيرو ا خرجت من ديريفي. ديريفي ديال اكسبو موان الفا تي دابخي هادشي في المات هي موان الفا اكسبو موان الفا اكس في المات هو تي. ما كاينش مشكل. هاي زينا هذا عوضناه في ايكواسيون ديفيرونسيال. يو سي ولات عندنا هي هادشي زائد ار سي في ناقص ولات ناقص ار سي اكس الفا ا اكس موان الفا تي كيساوي. عندنا هاد جوج الناس فاكتور، هنا غيشيط ليا واحد وهنا غيشيط ناقص ار سي الفا، ها هي بي ما داخلش معاهم، ها هي بلس بي جوج حدا او كتساوي صفر. باغمي لي سوليسيون ديال البولينوم في المات هو ان شاك تيرم يكون كيساوي صفر، يعني هادشي خصو يكون كيساوي صفر وهادشي خصو يكون كيساوي صفر. درنا سيستيم خرجت ليا هادي ان بي كتساوي او، خرجت ليا هادي لان الفا كتساوي واحد على ار سي صافي، وديما الفا هي ان سور دو. دونك هز هاد الناس بجوج عوضهم هنايا، باقي ما لقيناهاش اكس بو موان تي سور تو بلس او، عوضت الفا باياش ان سور تو افيك تو كتساوي ار سي. بقى لنا واحد البارامتر ما معروفش، درنا استاذ داكشي اللي كيدار في الماط وما لقيناش. كنمشيو لواحد الحيله، كنمشيو لواحد الانستون باين، ديما كنمشيو الانستون تي زيرو حيت كنكونوا عارفين عليه لي دوني، عارفين عليه دابخي لو سيركوي ان الكوندونساتور ديشارجي يعني يو سي كيساوي صفر، وعندنا الامكانيه ديال نعوضوا هنايا تي بزيرو. دونك دابخي لو سيركوي يو سي الانستون تي ايكال زيرو تساوي صفر، وهنايا غومبلاسينا في هاد ليكسبرسيون. دونك هاد الناس بجوج كيساوي هاد الناس بجوج، يعني كيساوي صفر، يعني ا كيساوي موان او، يعني عوضنا هنايا يعني. اخر حاجه وصلنا لها شناهي؟ ان يو سي دو تي ايكال او فاكتور واحد ناقص اكس بو تي موان تو. دونك هذه هي لا سوليسيون. هاد لا سوليسيون صافي نردوها ان كور، صافي نردوها ان كور. شكون هي لا كور اللي غنرسمو؟ سي يو سي en fonction de t. لاحظ معايا غنقلبوها هنايا غيولي عندنا هنا يو سي en fonction de t. إلا بغينا نعرفو لي فالور اللي غيكونو عندنا في لاكور، من الأحسن كنمشيو نحسبو يو سي à l'instant t égale à 0، وتنمشيو نحسبو يو سي à l'instant t égale à l'infini، حيت حنا كنخدمو في واحد الانترفال اللي غادي من 0 بلس انفيني. دونك الا بغيت تعرف يو سي à l'instant t égale à 0 شحال غيكون؟ نورمالمون راه زيرو شفناه، ولكن نقدروا نعاودو نعرفو منين؟ من ليكسبرسيون. شنو غيولي عندك هنايا؟ او فاكتور واحد ناقص اكسبو زيرو. اكسبو زيرو هو واحد، واحد ناقص واحد صفر، صفر او صفر، يعني لاكو غتبدا من زيرو. انفيني قصدك هنايا او فاكتور واحد ناقص اكسبو موان انفيني، حيت عندنا نورمالمون تي انفيني موان انفيني. اكسبو موان انفيني هو زيرو، واحد ناقص صفر واحد او هي دونك او، يعني لاكو غتمشي لنا من صفر حتى او فين فوقاش في الانفيني. دونك هنا بحال عندنا واحد السامبتوط في الانفيني سميتو او، طق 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 واحد. دونك لاكو غتكون عندنا كرواسون منين من زيرو، كرواسون منين من زيرو حتى لي بلس لانفيني غتبقى كونستونت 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 كونستونت. ديك الساعه ملي كيتشارجا لو كوندونساتور كومبليتمون كتبقى لا طونسيون ديالو كونستونت بحال التليفون. ملي كنديرو في الشارج كيوصل 100% وما كنحيدوش البريز كيبقى 100% 100% 100% 100%. دونك هنا تنقدروا نقسموا لاكور اون دو، كيتسماو واحد فيهم كيتسمى ريجيم ترانزيتوار والاخر كيتسمى ريجيم بيرمانون. دونك هنايا كنشتغلوا في ريجيم، هنا كنشتغلوا في ريجيم ترانزيتوار ها هو، وهنا كنشتغلوا في ريجيم بيرمانون.
ملي كنشرحو في ريجيم بيرمان. علاش كنسميوه بيرمان؟ حيت لا فالور كتولي فيه كونستانت. علاش كنسميوه ترانزيتوار؟ حيت لا فالور كتكون فاري. مزيان. إلا عطاك الأستاذ لا طونجونت. La tangente à l'instant t égale à 0. Il attaque au set la tangente à l'instant t égale à 0. Quand je prends l'intersection de la tangente avec l'asymptote, ou quand la projection elle a la courbe de temps, quand on a la valeur il y a tout. Donc, tant que je vois, il y a taux que c'est R ou C, il y a graphiquement. Quand on a dans la tangente, l'intersection, la projection comme autre. Vous avez le régime transitoire. Ça fait ça, le régime transitoire, c'est 5 taux. La durée de régime transitoire, ou bien la durée pour charger le condensateur complètement, دي ما هي 5 طو. كنقول لك ساعة ريجيم بيرمانون. هنا كيطرح سؤال. إلا ما كانش لا طونجونت مرسومة كيفاش نديرو لقاو طو؟ كناخدو لا فالور ماكسيمال وكنضربوها ب 0.63. دونك يعني هنايا مثلا هنا كنشدو او اللي هي لا فالور وكنضربوها 0.63. كانت عندك لا طونجونت نديرو البروجيكسيون ديال البوان، ما كانش لا طونجونت نحط لا فالور او وضربها في صفر فاصلة 63 باش تكتب مباشرة. مزيان؟ مزيان. دونك هاد لا كورب شفنا لا فونكسيون UC en fonction de t. شفنا la courbe représentant UC en fonction de t. شفنا les valeurs à l'instant t égale à 0 ou à l'infini. L'infini كنقصدو به هو الريجيم بيرمان. نقدرو نسميو هذا ريجيم بيرمان. ها هو ريجيم بيرمان. وصلنا بأن طو تساوي R. إذا أنت دابا عندك بأن طو égale à R fois C. ها هي كتدخل لنا باش عافاك كتكون عندنا اون سو. تيجي بعد ما الاستاذ كيقول لك مونطري كو طو ا اون ديمونسيون دو طون. بحال كيفاش كنا نشوفو في لي زوند ميكانيك، بحال مثلا شفنا في لا فيتاس ديال الاوند في لاكورد ولا شي حاجه. كيفاش نبينو بان هاد الطو ا اون ديمونسيون دو طون؟ علاش؟ هي فيها ار ريزيستونس وفيها سي كاباسيتي. كيفاش ار فوا سي كيعطينا كونستون؟ دونك نعتمدو على لاناليز ديمونسيونيل. نعتمدو على لاناليز ديمونسيونيل باش نعرفو الطو ا اون ديمونسيون دو. دونك اجي نكتبو هنايا السؤال واقيلا وصلنا في الاسئله كيو 5 واقيلا كيو 5 مثلا تيري montrer que taux a une dimension de temps. A une dimension de temps. Voilà. تنبداو من البرودوي. اش من البرودوي؟ حنا عافاك عندنا طو كتساوي لنا ار فوا سي كنسميوها ايطول وكنبعدو منها وكنمشيو نقلبو على لا ديمونسيون دو شاك غروندور. ملي غنجيبو الديمونسيون ديال ار غنجيبوها من يو ار. شنو كيساوي لنا يو ار؟ كيساوي لنا ار فوا اي دابخي لا لوا دون. عافاك dimension de R, شكون هي؟ هي dimension de tension sur dimension d'intensité. طرق طرق طرق. غتقول لي استاذ كانت هذه يو ار ولات كرون تيوب. هادي جدا لان عندهم ميم ديمونسيون. ديمونسيون ديال يو ار هي ديمونسيون ديال يو سي، هي ديمونسيون ديال يو ا، هي ديمونسيون ديال يو 2، هي ديمونسيون ديال سي اون تونسيون. وديمونسيون ديال يو سي اي هي ديمونسيون ديال كرون. دونك فاش كندوزو لي ديمونسيون كنوضو لي كاركتير كبار. متفقين؟ دابا غندوزو لسي. منين غنجيبو يو سي؟ من سي عفوا سي ملي غنجيبوها من يو سي كتساوي لنا كيو لا شارج سور لا كاباسيتي سي. دونك لا كاباسيتي سي كتساوي لنا كيو سور يو سي. ياك؟ دونك لا ديمونسيون ديال سي سي لا ديمونسيون ديال كيو et la dimension ديال UC. dimension ديال UC شكون هي؟ هي dimension ديال U. dimension ديال U شكون هي؟ هي dimension ديال I عفوا ديال I فياش فوا dimension ديال T. ملي شفنا هادشي هذا علاش الاستاذ؟ حيت I كتساوي لنا شنو؟ دي كيو سور دي تي. إذا عافاك ملي كندوزو للديمونسيون مكنبقاوش نتعرفو بالديريفي. شكون هي كيو؟ هي I فوا تي. شكون الديمونسيون ديال كيو؟ هي الديمونسيون ديال I فوا الديمونسيون ديال تي هي اللي خلاتني نكتب هادشي. غنشوف دابا هاد الجوج اللي عندنا هنايا غنعوضوهم في اطوال. شنو غتولي عندنا اطوال؟ غتقول الاستاذ هنايا اطوال دوفيان. اطوال دوفيان. دوفيان شنو؟ ديمونسيون ديال طو هي الديمونسيون ديال ار اللي يعني الديمونسيون ديال U
على الديمونسيون ديال اي فوا الديمونسيون ديال سي هي الديمونسيون ديال اي فوا الديمونسيون ديال تي على الديمونسيون ديال بي. شنو غنديرو هنايا؟ غنختازلو او مع او غنختازلو اي مع اي غتبقى لنا الديمونسيون ديال تي اللي هي غون تي. دونك ديمونسيون ديال او فعلا سي اون ديمونسيون دو طو. صافي هذا كلشي كيبقى كوبي كولي في اي تمرين ما تحفظوش كيبقى هو يتعاود فيما تشوفوا عاودوا ما عندناش فيه مشكل. دونك نقدروا نديروا ليه كونكلوزيون. دونك طو a une dimension de temps, a une dimension de temps. مزيانين. مازال لينا Q5 سمينا Q5 هذا غنمشيو Q6. Question 6 par exemple. شنو غنشوفوا فيها؟ غنشوفوا فيها énergie, غنشوفوا فيها énergie emmagasinée. Emmagasinée. عافاك حنا عرفنا بان لو رول دان كوندونساتور راه تيخزن لنا الانرجي او ماغازين واحد الانرجي. لا فورم دي ديك الانرجي سي اون انرجي الكتريك سي اون انرجي الكتريك عقل عليها زعما كنت كيسوق لا فورم سي اون انرجي الكتريك ها هي الكتريك كنسميوها او ليكسبرسيون ديالها تنطير او كتساوي 1 على 2 سي فوا يو سي او كاري هذه لا فورمول نيميرو 1. وإلا عوضنا يو سي حيت عندنا يو سي كتساوي لنا شكون؟ كيو سور سي. إلا عوضنا شنو غنلقاو؟ غنلقاو بأن او كتساوي لنا 1 سور 2 سي فوا كيو او كاري. هاي. دونك بما أن يو سي فاريابل في الريجيم ترانزيتوار غتكون عندنا يو سي فاريابل حتى او غتكون فاريابل. في الريجيم بيرمانون غتولي عندنا يو سي كونستون حتى او غتولي كونستون. يعني الاستاذ فين غيطلب مني نحسب الانرجي او ماغازيني بزاف في الريجيم بيرمانون. يعني انا بغينا نحسب الريجيم بيرمانون شنو غنقول الاستاذ؟ غنقول الاستاذ اون ريجيم بيرمانون. كي نديرو نعرفو يو سي في الريجيم بيرمانون شنو كيساوي؟ يا اما كنشوفو في لاكور كيساوي لنا او يا اما اون رومبلاس تي بار لانفيني. حيت ديما فين ما نبغيو شي فاريابل شي غروندور على لانستون ولا اون ريجيم بيرمانون نعوضو لانستون تي بلانفيني ونعوضوها في ليكسبرسيون تخرج بلا ما تحفظ. بحال مثلا هنايا الا بغيتي يو سي شنو غدير؟ غتكتب يو سي في البيرمانون. الا بغيتي يو سي في البيرمانون شنو غدير؟ راه هي نفسها يو سي على لانستون تي ايكالا لانفيني. شكون هي او فاكتور واحد ناقص اكس بو موان لانفيني. انا ديجا عندي ليكسبرسيون غنعوض تي بلانفيني. اش غيبقى ليا عفاك هنايا؟ غتبقى ليا او. إذا شنو غيولي عندنا في الانرجي او ماغازيني او اللي كانت عندنا شكون هي 1 على 2 سي يو سي او كاري. شنو غتولي عندنا؟ هي او غتولي عندنا هي او كتساوي لنا 1 على 2 سي فوا او كاري. غير عافاك هاد الاو اللي عندنا هنا راه فورس الكتروموتريس كتكون عندنا بالفولت وهاد الانرجي اللي عندنا هنا سي اون انرجي كتخرج لنا بياش بالجوج. مزيان. دونك هذا هو الكور ار سي اون بريف. يعني شفنا فيه شارج d'un circuit RC وخدمنا فيه فاريابل واحد اللي هو يو سي. شفنا ليكواسيون ديفيرونسيال شفنا لا سوليسيون شفنا كيفاش كتكتب لا سوليسيون شفنا لا كور عرفنا نجبدو الطو غرافيكمون وبالحساب عرفنا نبينو بان عندها ديمونسيون دو طون عرفنا ليكواسيون لا فورمول ديال الانرجي او ماغازيني وعرفنا نديرو الكالكول ديالها بريجيم.